دلوقتي انا معايا الخيط ده خيط الكليم يا جماعه. كل ما باجي اشتغل بيه حاجه بلاقيها شكلها مش حلو. شايفين؟ ثانيه بس. شكلها بيبقى كده ايه، مجعلص. شايفين؟ ده المفروض كان هيبقى كوستر مربع، بس لان الخيط تخين دي كانت النتيجة. طيب احل ده ازاي وانا مش عايزة اسيب الخيط كده؟ قررت ان انا اقصه. قررت ان انا